بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد مصطفى الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي مجددا مع الدرس الخامس من حكم ابن عطاء الله المباركة، ومع الحكمة الرابعة والتي يقول فيها ابن عطاء الله السكندري رحمه الله: أرح نفسك من التدبير، فما قام به غيرك عنك لا تقم به أنت لنفسك. أرح نفسك من التدبير، فما قام به غيرك عنك لا تقم به أنت لنفسك. رحمه الله ابن عطاء الله ألف كتابا اسمه التنوير في إسقاط التدبير. في الحقيقة فصل في هذا الكتاب حقائق ومعاني هذه الحكمة المباركة. ماذا تقول هذه الحكمة؟ تقول للمسلمين إن الأسباب، يعني التعب والحركة والنشاط والكدح في الحياة والبحث عن العمل إلى آخره، محله ومكانه هو الجوارح، هو الجسد هذا الإنسان، لأنه خلق في عالم الأسباب، هو اللي يتحرك، هو الذي يتعب، هو الذي يبحث عن العمل. والقلب محل التوكل على الله، يفوض القلب فيه التفويض لمن بيده الأمر. ألا له الخلق والأمر، لله الأمر من قبل ومن بعد. فعندما يخلط الإنسان بين الأمرين يقع المشكل كما يقال. عندما ينقل تعب الجوارح، تعب هذا الجسد الذي خلقه الله تعالى للابتلاء وللكدح في هذه الحياة، عندما ينقل تعب هذا البدن إلى داخل الإنسان، إلى قلب هذا الإنسان، إلى معنويات هذا الإنسان، هنا تقع المشكلة الذي سماه ابن عطاء الله بالتدبير. قال: أرح نفسك من التدبير، فما قام به غيرك عنك لا تقم به أنت لنفسك. يعني قضية النتائج، الأسباب، نتائج الأعمال. ما هو التدبير؟ التدبير هو عمل داخلي، عمل نفسي، عمل عقلي. يعني متى يشقى الإنسان؟ يشقى عندما ينشغل بداخله بنتائج الأسباب. يعني يقول أنني ما دمت قد قمت بهذا العمل وبهذا النشاط وبهذا المشروع، ينبغي أن نحصل على هذه النتيجة. فينشغل قلبه أو تنشغل نفسه وينشغل عقله ومعنوياته، ويتعب من داخله من أجل الحصول على هذه النتائج التي تكفل الله بها. فابن عطاء الله يقول له: لا تتعب، دع التعب للجوارح، للجسد لوحده، وليس لداخل الإنسان. فهذا القلب أو روح الإنسان خلقت للراحة. معنى للراحة؟ للسكون وللطمأنينة وللتفويض لما عند الله سبحانه وتعالى. لا يمكن للإنسان أن يتعب جسدا وجوارحا ويتعب أيضا في داخله. أرح نفسك، ولذلك قال أرح نفسك ولم يقل أرح بدنك، لأن البدن والجسد أو الجوارح هي منشغلة في العمل، ولكن القلب مطمئن لما سيأتي به الله سبحانه وتعالى. الفلاح مثلا، الفلاح عنده قسم من الأسباب والعمل اللي هو الجوارح كيقوم بها كيتحرك، والقسم الآخر هو التوكل على الله. لا ينشغل بداخل، لا يدبر للنتائج التي سيحصل عليها، فهو يقوم بتهيئ الأرض وحرثها وزرعها وسقيها إلى آخره وغرس البذور إلى آخره. بعد ذلك هنا يتوقف التدبير، هنا يتوقف انشغال الفلاح بما سيأتي به المحصول. فالمشكلة التي يقع فيها ويحذر منها ابن عطاء الله هو عندما ينشغل هذا الفلاح يقول له: ودي أنا قمت بهذا العمل، ينبغي أن نحصل كذا من الحبوب، من القناطر الفلانية، ومن الفواكه، ومن الحبوب كذا إلى آخره.
وعندما لا يحصل هذه النتيجة التي تعب في داخله من أجل الحصول عليها، هذا إنسان يعيش دائما هو في قلق، دائما هو في تعب، وسوف لن يجد الراحة، لأن النتيجة إما أن يحصل عليها كما أراد، أو تأتي أقل، أو تأتي أكثر، أو تنعدم أصلا. فلذلك الإنسان شغله والحكمة موقفه الحكيم هو أن ينشغل بالأسباب والعمل والحركة، ويترك النتيجة لرب الأسباب. فالتاجر مثلا يفتح دكانه وقام بأعمال كثيرة، بنى ذلك الدكان وأتى بالسلعة والمواد التي يحتاجها الناس إلى آخره، وجلس في نهاية المطاف ينتظر الزبناء وينتظر رزقه. يأتي قليلا أو كثيرا أو لا يأتي، هذا التدبير في داخل الإنسان أو في داخل ذلك التاجر هو تعب، هو في غنى عنه. أرح نفسك من التدبير، فما قام به غيرك يعني قام به الله، فالله تعالى هو الذي سيأتي بالأرزاق. ولذلك أيها الإخوة، عندما يعيش الإنسان هذه المعاني تزول الأحقاد، وتزول الكراهية، ويزول أيها الإخوة الشرور كثيرة بين التجار وبين أصحاب المهن وبين أصحاب الحرف وبين أصحاب الوظائف. كل ذلك لأن الأرزاق بيد الله تبارك وتعالى. وقد كان أحد التجار في بلدنا المغرب، والحمد لله، يعني مواقف الصالحين ليست فقط للسابقين، حتى في الحاضر في أحد المدن المغربية عندنا، يعني كان يفتح دكانه في الصباح وهو متوكل على الله سبحانه وتعالى، لا ينشغل ولا يتعب بداخله كم سيحصل عليه في ذلك اليوم. فيأتي أحدهم إلى دكانه فيشتري منه سكر، مثلا السكر والشاي، فعندما يسلم له السكر يقول أعطيني الشاي، فيقول له اشتري الشاي من ذلك الدكان الآخر الذي بجواره، حتى يقسم معه الأرزاق، لأن الأرزاق بيد الله تبارك وتعالى. يعيش الإنسان هكذا قلوب الصالحين أيها الإخوة. ومثل ذلك الذي يطلب الأولاد، مثلا يتزوج الإنسان ويبني أسرة ويبني كذا والعمل إلى آخره، ولكن لا ينشغل بالتدبير بالتعب النفسي والعقلي والفكري بداخله. يقول أنا لا بد أن نحصل على الأولاد الذكور أو الذكور والإناث أو الإناث أو كذا. هذه النتيجة محسوم أمرها، قام به غيرنا وهو الله سبحانه وتعالى في كل المجال. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. فلا يتعلق يعني قضية النتيجة، أريد كذا، وإذا كان هذا الشيء الذي تطلبه ليس في صالحك. يعني امرأة طلبت من الله الأولاد، تطلب أعطيني ولو بنتا ولو ولدا كيفما كان إلى آخره، فأعطاها الله تبارك وتعالى بنتا يعني شقيت بسببها، يعني جرت لها مشاكل كثيرة. والله تعالى يقول وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقد ذكرنا سابقا ذلكم الرجل الصالح الذي قال أنا إذا طلبت شيئا من الله فأعطاني إياه فرحت مرة، وإذا لم يعطيني إياه فرحت 10 مرات. قال لأن الأولى من اختياري والثانية من اختيار الله لي. فالإنسان إذا طلب شيئا من الله إذا كان فيه الخير، لا يتمسك الإنسان بشيء واحد قد يكون ليس في صالحه، فالله تعالى هو الذي يعلم ما هو الصالح لنا وما هو غير الصالح. إذا فالحكمة المباركة، أرح نفسك، استرح أيها المسلم من نتائج الأعمال ونتائج الأسباب. أرح نفسك من التدبير، فما قام به غيرك عنك، يعني الله سبحانه وتعالى، فما قام به غيرك عنك لا تقم به أنت لنفسك. أيها الإخوة الأفاضل، أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم،
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.